مرحبا. مقاومة المواد، إجهاد ناظمي وماسي بالانعطاف. مثال رقم 1. معي إطار مقطعه مستطيل أبعاده 20 × 30. المطلوب أنه نحسب ونرسم مخطط الإجهاد الناظمي الأعظمي بالانعطاف والتحقق من المتانة، حيث الإجهاد الحدي 3 كيلو نيوتن على سنتيمتر مربع، والحساب أيضا ورسم مخطط إجهاد القص اللي هو الإجهاد المماسي الأعظمي بالانعطاف. هاي هو الإطار. تؤثر طبعا على العارضة هون حمولة موزعة منتظمة شدتها 8 كيلو نيوتن على المتر. طبعا محصلتها كيو كبيرة اللي هي 8 ضرب 4 طول هذا 32. طبعا ممكن أنا أحسب ردود الأفعال هون في المساند. بالتأكيد المركب الأفقي لرد الفعل 0 لأنه ما عندي أي قوة أفقية تؤثر على الإطار. ومن التناظر أو من شروط السكون قادر أوجد رد الفعل الشاقولي أو المركب الشاقولي رد الفعل في المسند A وفي المسند B اللي هو عبارة عن كيو على 2 واللي هو طلع معي 16 كيلو نيوتن. طبعا الشرط العزم الأعظمي لازم يكون قوة القص في مقطع ما تساوي 0، يعني تي اكس يساوي 0. اخترت أنا مقطع لا على التعيين اكس، عندها لازم يكون لما تكون عندها قوة القص 0 بيكون العزم أعظمي. وحسبت عند هذا البعد اللي أنا اخترته اللي هلا أنا مو عارفه إلى هذه اللحظة وبعد شوي راح أعرفه. حسبت قوة القص من اليسار بوجه العلاقة التالية في اي ناقص كيو ضرب اكس، يعني ناقص كيو الشدة هاي هون على البعد اللي أنا اخترته. يعني هي حصلت هالمنطقة هاي كلها بقوة تتجه إلى الأسفل، وبالتالي إشارتها ناقص عكس الإشارة اللي أنا مفترضها اللي هي للأعلى موجب. طلع معي إكس تساوي 2 متر، يعني العزم الأعظمي بينشأ في وسط الإطار. عند هذه النقطة حسبت العزم الأعظمي، هاي هو في اي بإكس ناقص كيو إكس مربع على 2، طلع معي الجواب 16 كيلو نيوتن متر. ومن ثم الإجهاد الناظمي الأعظمي وفقا للعلاقة هاي سيجما ماكس تساوي ام زائد ناقص ام ماكس على دبل في هي العزم المقاوم للمقطع، هاي علاقته ب اتش مربع على 6. بعد التعويض طلع معي الإجهاد الناظمي الأعظمي هاي هو 0.533 كيلو نيوتن على سنتيمتر مربع. قارنته مع الإجهاد الحدي، الشرط محقق والمقطع متين. فيما يتعلق بإجهاد المماسي أو إجهاد القص الأعظمي، الحقيقة عندما يكون العزم معدوم يعني ام اكس تساوي 0 بتكون قوة القص عظمى. أنا ملاحظ هون بالإطار هذا إنه عند الدي بيكون العزم معدوم، وعند الكي هاي هون كمان بيكون معدوم. بدي اخذ انا من اليسار يعني قوة القص من اليسار. انا شايف انه هون هي عبارة عن في اي، يعني في المقطع دي هي في اي تتجه لأعلى وبالتالي اشارتها موجبة. طبعا في اي تساوي 16 كيلو نيوتن، هاي بكون انا حسبت تي ماكس اللي هي قوة القص العظمى، ومن خلالها طبعا هون لانه انا عم بحسب الاجهاد الناظمي بالانعطاف طبعا بيختلف عن اجهاد القص حاف، وبالتالي إجهاد القص الأعظمي بالانعطاف ما هو إلا لأنه المقطع مستطيل 3/2. هاي علاقة جديدة 3/2 بقوة القص في المقطع المدروس على مساحة المقطع. طلع معي القيمة 0.04 كيلو على سنتيمتر مربع. هاي قيمة إجهاد القص الأعظمي في المقطع المدروس اللي من خلالها احنا ممكن انه نصمم عدد الأتاري في الجائز، عدد الأتاري وأقطارها من خلال إجهاد القص. بما يتعلق بالرسم، هاي رسمة المخطط في المقطع المطلوب. هاي عندي الإجهاد الناظمي، هاي هو الشد من تحت قيمته طبعا 0.53 كيلو نيوتن على سنتيمتر مربع، كيلو نيوتن على سنتيمتر مربع. فوق نفس القيمة هاي سيجما ماكس اللي هي الإجهاد الناظمي الأعظمي، وهاي هون الإجهاد المماسي الأعظمي أو إجهاد القص الأعظمي. هاي هون في المنطقة هاي كان حملت القيمة العظمى، وإحنا متفقين إنه هون بيكون الخط منحني وعند الحواف بيكون 0. أشكر حسن استماعكم.